مساء النور البنات، اسمحوا لي على الغياب، الله غالب ظروف صحية، والله ظروف صحية برك. شوفوا البنات، جبت لكم حليب المحلى المركز كما وعدتكم، اسهل من هكذا ما كانش، ونتيجة تهبل واقتصادي بالحليب تاع الساشيات برك البنات. شوفوا درت لهنايا في هذه الطاوه تاعي، هذه البوبيطه تاعي نشتي نطيب فيها parce que ثقيلة وما تلزقليش خير من تاع inox. درت كيله تاع سكر بزوج كيلات تاع حليب تاع شكاير عادي، ومحلاها كون يعود عندكم حليب تاع البقرات. عبالك حليب البقرات يجي كامل الدسم، يجيكم يعني يسخف. يعني شوفوا النار تكون هادية، انا خفت نحرق هذو العريبي تاع البوبيطه تاعي، هما زيدوا لها شوية غاز كما نقولوا باه تهز الغليه هذيك، يفيض الحليب، ومن بعد تبقاي تحركي فيها على غرضك بعقلك. يعني انا حطيته طول على نار هادية، من هي خطه كنت لاتيا هاني في الكوزينة كما نقولوا، هاي عيني عليه منين داك كما نقولوا هكذا، منين نعود قاعدة نحركو. ماشي كنت تاع inox، كنت تقعدي تحركي تحركي تخافي لي يلزق تاع inox، خشتو المواعين تاع inox واش يلزقوا. بهذه نحرك سما بعاقلي، نقص لها الغاز ونقعد ساعة ساعة على نجي نحركو ساعة على ساعة. هو طيابو كل واحد 37 دقيقة 35 دقيقة يكون واجد، وكي تعود شكاره تاع حليب 45 دقيقة، ماشي تقعدي توالها وتقعدي تحركي. هاكي تقضي في حوايجك ولا هاكي كش ماك تتفرجي ولا، وتنوضي ساعة على ساعة تحركيه هكذا، نحيلو هذه البيوضه اللي تجي على الحوايج كامل. اسهل منه ما كانش، ويسخف وخير من اللي يتباع. وبربي ان شاء الله قلت لكم راح نخدموا به حوايج اللي زربت درتو لكم منه، هذيك اللي قلت لكم اللي درناها هذيك خطره تاع اللي درتو لكم الكاطو اللي درتو في العيد. راح لي، خلينا منه. المهم البنات، دوك نخدموا به la glace. انا الوصفة تاع la glace اي واجدة. شوفوا البنات كي جيت نعدل اللقطات درت لكم هذه، هي قبلها الاخرى وباه نتحصل من بعد على الاخر وباه نجي ندير النتيجة هذه. شفتوا البنات، شفتوا قلت لكم اللقطات دخلتوا لهي ومن بعد لهنايا. المهم البنات قلت لكم نتيجة تحصلوا عليها تهبل. خبيوه كي يعود في الفريجيدير خبيوه شهر، يقعد لكم شهر مده الصلاحية تاعو. وكي تعودوا محتاجينه ماكش محتاجينه خبيوه في ال congélateur مده 6 اشهر، يقعد هو ما يجمد ما والو، هكذا يقعد. كيما نديروا هذاك المركز تاع الليمون وتاع البرتقال هكذاك يقعد هكذاك سائل، يعني هكذا تخدمي به، تجبديه تخدمي به واش تحبي. قلت لكم البنات الوصفة الجاية بربي ان شاء الله اي واجدة تاع la glace درتو جاي يهبل يهبل يهبل، خير من اللي يتباع 1000 مرة. كي تجربوه راكم تقولوا لي وتخليوا لي التعليقات تاعكم، التعليقات نموت نشتي نقرا التعليقات. شفتوا البنات هكذا كيما راه، تحبوا من بعد تصفيوه تزيدوا تعقبوا له بال mixeur هكذا باه تحصلوا على القوام حريري كيما اللي يتباع كيما قلت لكم وخير. يخي شفتوا واش راهو غالي. ها يا سيدي شكاره الحليب دير لكم كمية كبيرة وتخدموه كل ما تحتاجوا اخدموا، ما تحتاجوا تخبيوه ما والو. واللي تحب تخدم quantité وتخبيها ثاني هكذا كي وقت الشدة كيما نقولوا تجبد طول تعود مزروبه. ولا عندي بزاف الوصفات تاع la glace دوكا في الصيف، عندي بزاف حوايج يهبلوا نخدموهم به. حطوه لهيه وما تحوسوش والباقي عليا انا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. شوفوا البنات انا دوك راني درتو لهنايا، دوك نخليه يبرد، وانا عقبته في ال hachoir مع هذيك قلت لكم تحرق لي. دوك من بعد نعطيكم لكم القوام تاعو كيفاه يكون. ما تضحكوش على يديا، على بالي راهم تاع maçon مش تاع طبيخه. هلكتهم بالجافيل وبهذوك مواد التنظيف الخل، راحوا يديا خلاص. المهم الحمد لله مازالوا شوية هكذا نخدم كيما نقولوا، المهم يخدموا. قلت لكم خدمت la glace جاي يهبل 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 خير من اللي يتباع. وكيم كي ديروها كم تخليو لي في كيما نقولوا خليو لي في التعليق في اللبس commentaire. والله يا البنات غير على بالي دوك كي ديروه يعجبكم وديروا به حيله، ماشي نيستلي. على بالي بزاف اللي ديروا هذا نيستلي. نهضر لكم على la glace اللي راح la crème اللي راح نديروه يهبل يهبل يهبل. على بالي تحطيه لضيافك في الصيف يحلوا فمهم فيه، يقولوا لك اول مرة نذوقوا عندكم حاجة كيما هكا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة ونتلاقاو غدا باذن الله تعالى.